والسلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كل شيء ناشط. اليوم شريت الميكرو، على الله يتحسن الصوت شي شوية. المهم دابا نجربو ونتيستيه، وغادي يكون اول فيديو كنقادو بهذا الميكرو هذا. المهم ان شاء الله الايام الجاية كلها فلوغات. هو بنادم اللي ما كيكون عنده الوقت الكافي الا ما استغلوش شي حوايج اللي زوينة يقدر نرجع عليه بشي حاجة اللي خايبة. المهم صافي دابا غادي نتيستيوه نشوفوه واش خدام مزيان ولا لا. ودابا ركبت داك الميكرو، نجربو كيفاش كيخرج الصوت، واش اصلا خدام ولا لا. وما بغيتش الفيديو ما يكون فيه حتى شي فائدة، غير التخربيق. على هادشي غنشارك معكم واحد الاحصائيات مثلا. المهم الفكرة شنو هي؟ هي ان سولوا الناس اللي قربوا يموتوا شنو هما الحوايج اللي ندمتوا عليها، واغلبيه ديال الاجوبة اللي كانوا كيجاوبوها الناس هي ندموا على الاشياء اللي ما قدوش يديروها، على الافكار اللي كانت عندهم وما قدوش يطبقوها. وهادشي علاش انا مده وكنت باغي ندير شي chaîne ديال يوتيوب مثلا، نحط فيديوهات نشوف كيفاش نقدر نفيد الناس يعني. وكنت خايف زعما، كان عندي الهدف هو ان مثلا les vues وداكشي مادي. هادشي علاش ما كنتش كنبغي نبدا la chaîne يوتيوب، حتى جاتني الفكرة انني ندير la chaîne يوتيوب ليلي، يعني ما مسوقش واش يكونوا عدد المشاهدات ولا لا، واش الناس يعجبها ال contenu ولا لا. المهم ان شاء الله نبداو عاوتاني دابا بواحد الطريقة زوينة. كاين ميكرو نتمنى اصلا يكون خدام، دابا عاد كنجربو معكم، ايوا ونشوفوا هنا القدام، نشوفوا شنو من المفاجآت اللي غادي يكونوا.